السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهاردة رقاق الطري بس مسكر كده حلو. ممكن نعمله نفطر بيه او بالليل عشاء. عندنا رقاق الطري ده، هو الرقاق ناشف بس طري. ممكن تعمليه برقاق ناشف براحتك، ده بيبقى احلى. وعندنا قشطة وش اللبن. تمام كده، اي كمية طبعا انت عايزة تعمليها براحتك. عندنا طبعا القشطة بتاعتنا اهي والرقاق، وهنشوف بقى دلوقتي هنعمله ازاي على النار وهنحط ايه. عندنا بقى صينية كده على النار، اي صينية عندك، اهم حاجة نكون مسخنينها كويس وحاطين فيها معلقتين سمنة حلوين كده، معلقتين سمنة بلدي. ونسخنها كويس، ونسخن السمنة كويس جدا، ما يكونش فيها اي مية ولا اي حاجة. تمام كده، الصينية بتاعتنا على النار ناشفة، فيها معلقتين سمنة بلدي، سيحناها كده. خلاص يا حبايبي، هنحط بقى ايه الرقاق بتاعنا. اول رقاقه هحطها ناشفه، مش هبلها، او ممكن احطه كله ناشف على فكره، هو طري اصلا مش محتاج. اول رقاقه هحطها ناشفه، مش هبلها ولا اي حاجه. هحط معلقتين من القشطه واوزعهم كويس على الرقاق. ما احاولش اجيب من الجناب قوي عشان طبعا ما تنزلش في تحت في الصينيه تتحرق. احط معلقتين او 3 قشطه حلوه كده، ورشه سكر عادي. حابه تحطي سكر بودره زي ما انت عايزه، او مش حابه تحطي سكر خالص وتحطيه على وشه بعد ما تسويه براحتك. انا هنا حطينا اول واحده ناشفه، وحطينا 3 معالق قشطه ووزعناهم على الصينيه بتاعتنا على الرقاقه كده. رشينا تقريبا معلقتين سكر او معلقه. السكر بقى ما بتعملي كده بيدوب وبيبقى حلو. تاني واحده بقى هبلها ميه عادي خالص، بس طريها شويه اكتر يعني. وهعمل برضو تاني اوزع قشطة على الرقاق بتاعنا كده. تمام، وارش برضو سكر، واحط مثلا 3 طبقات او 4 طبقات على حسب ما انتي عايزة. بس ما تبقاش ايه تخينة اوي، عشان بتبقى ايه مسكرة وحلوة كده ومورقة وجميلة. تمام كده، خلاص حطينا يا حبايبي اهو 3 طبقات. والرابعة بقى هحطها برضو ناشفة، واضغط عليها بقى في الصينية بتاعتنا، وهنسويها طبعا على النار. ضغط عليها كويس جدا، وبصوا اهي. ونلفها بقى، اهم حاجه طول ما احنا واقفين نلف الصينيه بتاعتنا على العين البوتاجاز، نلفها عشان ما تاخدش لون من مكان وتبقى بقى لون فاتحه من مكان تاني او مش مستويه. اهم حاجه نفضل نلف في الصينيه بتاعتنا في الجنب كده، واول ما نهزها تتحرك الصينيه بتاعتنا معانا كده، يبقى خلاص كده استوت. نبتدي بقى نقلبها ايه على الوش التاني زي ما انتوا شايفين كده. نحط صينيه تانية او اي حاجه نقلبها عليه. شايفين لونها؟ طعمه حلو قوي، جربوه ان شاء الله يعجبكم. رجعنا بقى تاني، حطينا معلقتين سمنه برضو قبل ما نرجعها تاني، ورجعناها بقى كده. ونحطها برضو على النار ونقلبها كويس. وادي لونها، شايفين؟ تحس انها كده كأنها فطيرة. حابة بقى تحطي ترشي برضو سكر بودرة على وشها، حابة تحطي عسل، اللي انت عايزاه حطيها بقى كده ترشيها، تبقى طعمها تحفة. بصوا مقرمشة شوية كده من بره، مش قوي، وطرية بقى كده من جوه مع القشطة والسكر. طعمها حلو قوي، جربوها ان شاء الله هتعجبكم. سهلة وسريعة وحاجة حلوة ومن البيت، طعمها حلو قوي. اللي بيحب الرقاق هتعجبه. ممكن نعملها برضو بالرقاق الناشف، تبقى حلوة. لو عجبك الفيديو بتاعي لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.